أيمن دحمان أضعف حارس في دوري روشن للمحترفين اللي فريقه حاسم في المرتبة الأخيرة وشباكه تتلقى في كل مقابلة 3 أهداف، هو الحارس الأول للمنتخب الوطني التونسي في الاستحقاقات القادمة للأسف. والحراس امان الله ما يمشيش وعلي جمل اللي قاعدين يصنعوا في الفرق مع الفرق نتاعهم، كل من الترجي الرياضي التونسي والنجم الرياضي الساحلي ما همش موجودين مع المنتخب الوطني التونسي. الموهوب اكثر من صاحبه والصناعي في الكرة هذاك اللي يلزم يكون في المنتخب الوطني التونسي، مش حكاية الخبرة. حكاية الخبرة هذه ولا عمر ما عندها حتى قيمة في الكرة العصرية. يهديكم المنتخب الوطني التونسي للمواهب واللي تعرف تكور ويصنع الفرق. يلزمنا نبنيه منتخب بروح وفكر على المدى البعيد، صلاحيته على المدى البعيد مش صلاحيته juste للاستحقاقات القادمة كيما كأس افريقيا او كأس العالم. لا، يلزمنا نبنيو منتخب يدوم اكثر من 8 سنين و10 سنين.